إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد وعلى إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى إبراهيم وعلى آل إبراهيم مجيد. وملائكته يصلون على الذين آمنوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل